اهلا خواتاتي، السلام عليكم، مرحبا بكم. كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا مهنيين وتكونوا مغنيين وماشطين وناشطين. حبيباتي وامهاتي الغاليات، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة، امين يا رب العالمين. نقول لكم انا راني بخير والحمد لله. اخواتاتي ال connexion راهي ديرها بيا، سمحوا لي راني نطول عليكم، المونتاج يطول، ال connexion يطول، الفيديو الى غلق 8 سوايع وانت توجدي فيه باه يوصل عندكم. اخواتاتي هذه هي. المهم حبيباتي ما نغيبش عليكم، قلت لكم نشارككم تحضيرات العيد ان شاء الله، واكيد نشارككم الكاطو اللي راني ندير فيه وكل حاجة، غير connexion خواتاتي راهي ثقيلة. المهم حبيباتي نبداو الفيديو كما العادة، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، صلوا على النبي خواتاتي، ما تنسوليش هذاك ال j'aime وتعليقاتكم الشابين اللي راكم فرحيني بها. نقول لكم ربي يفرحكم ان شاء الله، وربي يحقق لكم ما تتمنوا وتستنوا في هذه الدنيا، ربي ينجح وليداتكم ان شاء الله، يجعلهم في المراتب العليا وتفرحوا بهم في هذا العيد ان شاء الله، يفرحوكم بالنتائج. اللي في قلبها حاجة ربي يحققها لها، اللي في قلبها ذرية يا ربي ترزقها الذرية الصالحة يا رب العالمين، واللي في قلبها ان شاء الله الرزق ربي ترزقها، واللي باغية الصحة الله يعطيها صحتها ان شاء الله. خواتاتي هذه هي. المهم هنايا خواتاتي قلت نبدا معاكم القريوش، راكم تسمعوا la voix كي راها دايرة يا اختي. درت القريوش والكاطو في خطره، ايوا زدت هوت بالعباس ونضربها خواتاتي بواحد التحوريقه شليقه مليق، هذيك بالعباس جومتها. شوفوا خواتاتي الغاشي الغاشي الغاشي، يا باه توصلي لديك الحاجة وتدخلي راسك تشوفيها يقطعوه لك، واحدة تضربك بكتفها، واحدة تقيسك براسها. راني نضحك خواتاتي، الغاشي بزاف تعرفوا. شوفوا عييت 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 خواتاتي. تامنوا اليوم فطوري راني دايرة frites omelette، ودايره شوية تحريره صح راهي باقيت لي، باقي ندير شوية تاع السلاطه، وباغي بالك ندير نقلي شوية تاع الدجاج. هذه هي خواتاتي. ما نجمت اليوم الكوزينة، ما رانيش باغي كاع ندخل لها، عييت خواتاتي، الدورة عيطني وانا شريتي واعرة، ونبغي نقاشح ونبغي نشوف هنا ونشوف لهيه، وهادو الصوالح اللي قلهم تسع خواتاتي، هاد المقاشحه وتاع تساومي هنا وتشوفي لهي، وحاجه بالك عجبتك هنا وما تعجبكش لهي، بالك لهي تلقي خير من هي، هذه اللي قالها تسع واللي قالها الخوا، فهمتوا؟ تعرفوا لي يعرفوا طريق لارتك ويعرفوا بالعباس ويعرفوا البلاد، اي هنا يخبروكم في التعاليق بالعباس كي راهي دايرة هاد السيمانة ولا هذه 10 ايام تاع العيد. شنو نقول لكم خواتاتي، ويا الله يبارك في امه محمد. غاشي كبير خواتاتي، غاشي كبير. هيا تعرفوا شريت انايا، شريت بدعية صح دوكم بعد ان شاء الله الفيديو الجاي نشارككم خواتاتي مشترياتي. شريت زعما ليا انا، شريت شوية cosmétique، وشريت بدعية شابه زعما تاع النهار الاول، وشريت la robe تاع خرجه خواتاتي، وكاع دوك ان شاء الله نشارككم. بصح تعرفوا ما كملتش خواتاتي، لا كفاني الوقت من العيد نكمل صوالحي، لا كفاني شي العيد اختي تنمر العيد ما رانيش هاربه حدها، باغي نخرج نغافر ميمتي وغافر عزوجتي وكاش هكا عموميته وكاع. اصلا باغي نكون دايرة جلابتي، مانيش باغي نقلعها في ديار الناس ولا نقلع جلابتي غير في دار ميمتي. هذه هي بدعية شابه. ايا وصاي خواتاتي، الحمد لله غير الصحة تكون عندنا الصحة. ولي مازال ما كساتش وليداتها خواتاتي ان شاء الله ربي يفرج عليك وتكسي وليداتك. والله يا خواتاتي لا تلاقيت هكا زعما نسا كي نتلاقوا في البيس وكاع يقعدوا يجبدوا. وحده قالت لهم راني قانطه، قالت لهم والله يتامنوا اليوم، قالت لهم خرج لها خدام في chantier خواتاتي ومازال ما خلصوش، قالت لهم والله راني قانطه مازال ما كسيتش وليداتي. حوجي انا كيتعلموا ياكلوا عرق الناس، هاو هذاك الانسان راه خدام عندك، راه اللي يصوره ياكله، اللي حارثه الجمل يدكه يصورها في النهار في النهار في الليل يجيبها حشيه. خلصوا عباد ربي، خافوا ربي، اللي يخدمش كيما قال لك حاجة خلصوا في وقت تبرادي. الناس راه باغا تكسي ولادها، باغي تصرف توكل ولادها، تعلموا ياكلوا عرق الناس. والله يا خواتاتي لا الزوج تاعي كره الخدمة تاع الشعب وكره الخدمة الشوانط من هذا الشيء، يخدم ويسال ما يخلصش. هذه هي، ربي يفرجها عليا ويفرجها عليكم ان شاء الله. المهم خواتاتي نولوا للوصفه تاع القريوش. ها اختكم دارت القريوش شافيها، درت كيلو تاع فرينه قطعت لي خيرات ربي خواتاتي، راني باغي نكسب انا والام تاعي ربي يحفظها. قلت لكم درت كيلو تاع فرينه في 100، درت 250 تاع زبدة ذوبتها، شوية تاع خميره الحلوى، وش درت خواتاتي هذا ما درت. ونلايم اللي تبغي دير مغرف خل دير مغرف خل، ونلايمو بالمازهر. شاول العجينة تقصيها ما تجريهاش، خاطرش كي تزيد تريح تطلق روحها العجينة خواتاتي. هذه هي. ودوك تشوفوا ال feuilletage déjà راكم تشوفوا في الفيديو. شوفوا خواتاتي يجي ناجح ويجي شباب ويجي مفخفخ ومورق. وخاوي من الداخل، وشهيتكم في الجنة خواتاتي. شاو خواتاتي التخربيشه ما نعرف، كل وحده وتخربيشه، انا زعما نتعلم، خطره نجيبها خطره نعوجها، ايا ما نعرف انا. المهم الصح عندي في البنه. شوفوا خواتاتي كي راه خارج لي علامة كبير، وانا نبغي الحبات كبار، ما نبغيش هكاك صغير. هذه هي. وشاركتكم تاني الكاطو اللي كنت نحكي لكم عليه في الفيديوهات اللي فاتوا. ساهل خواتاتي، فيه زوج تاع مكونات ويقطع لي واحد الكمية ما شاء الله. دوك تشوفوا في الفيديو خواتاتي، تعرفوا تا قاعدة نحوس غير وين تكمل لي العجينة، والله مع كنت عيانه وكاع، تعرفوا غير سكتوا الشيرات. شوفوا واش درت قوطي تاع دهامل كبير، يكون كيما حنا نقولوا في الكوزينة حدا ال cuisinière تاعك وكاع، يكون شوية طري، يكون دافي. انا شوية راه يابس عندي من داك كوزينتي محلولة والبرد عندي وكاع، راه شوية الدهان قاصح عندي، بصح معليش ما بغيتش ندوب اخواتاتي، ما تذوبوش كيما راه زعما يكون بدرجة حرارة الغرفة كما يقولوا. هيا زوج قواطه تاع دهان خواتاتي، هذا ما فيه، ما ديري لا la vanille لا خميره الحلوى لا والو، ما ديري سكر ما والو، خاطرش هو باغي نرمدوه في السكر ويجي في وسطه حاجة حلوة، فهمتوا؟ تما ما نديرو لا سكر لا والو خواتاتي. انا غير كيما هكا ويجي لي بنين وجا، ما تامنوش عقلكم خواتاتي، جا علامة. انا قلت لكم نبغي كاع خير من الكواطي، هذا كواطي ولا شي يقولوا كاطويات. اي المهم شوفوا خواتاتي راني ندخل كيما هكا داك الياغورت في الدهان تاعي. ايوم بعد كي نحلوها مليح نحموها بالكف تاع اليد وكاع، نبداو نزيدو الفرينة نلمدوها. ولا انا خواتاتي زعما قلت لكم ملي كنت نديره، والله يا الشيرات لا كنت نديره بال confiture وال noix de coco، تعرفوا بال confiture surtout تاع المشماش يا الشيرات، شنو نقول لكم يجي علامة. شاوه في التبليعه تاع الحبة تبلعي مليح، خاطرش لا سال فات منه ما بلعتيش مليح ويسير لك ال confiture في الكوشة ديري كارثة. بصح لا كانت عندك عقده زعما ناشفة شوية كيما حنا نقولوا حاكمه روحها زعما مليحة. ثاني العقدة خواتاتي اختيارية، تبغي ديري كوكاو و gaufrette وشيكولا اللي عندك. انا تعرفوا كان عندي واحد الكاطو شريته كاع في رمضان باش ندير به التحليات خواتاتي، طحنته جاني كاس ونص، كان باقي لي الكوكاو من مورا مشوك، طحنته زدت مغرف هذيك الشيكولا اللي شريتها تاني تاع ماكسو، كان باقي لي مغرف، زدت شازت هذاك النيسلي caramel toffee اللي خدمته معاكم تاني رونت به. شوفوا زعما غير اللي كان عندي خواتاتي، اللي نسيتكم القطايف تاني اللي رمت فيها الكاطو تاعي تاني كانت باقيت لي تاني زدتها. المهم خواتاتي درت عقده كيما هكا من البواقي اللي بقاو لي. ايا ونديرو كيما هكا نطبعو بالطابع يكون مدور، وديري العقدة تاعك. قلت لكم لا كان عندك ال confiture ما تزيدي فيه والو، ديري غير ال confiture وحده ويجي بنين. وتقفلوه مليح، قلت لكم في التبليعه تبلعوا مليح، واللي بلعتوها ديروها من تحت في الصني باش كيما حنا نقولوا تضغط على الصني وما يسيحلكمش هذاك العقدة تاعكم. وكي تخرجوا خواتاتي من الكوشة تاعكم على حمانه تفوتيه في السكر glacé، تم تكوني موجده سكر glacé في باسينه ولا في قصعه ولا تردميه في السكر glacé، وراكي انت تكملي في الكاطو تاعك. من كل قلب خير تبدا حكايتنا لتجوب كل الارض بحثا عن سعادتنا، هي حاجة للروح ان نحيا كرامتنا، ما من سبيل كالعطاء يسد حاجتنا، فاستبشروا إن تنفقوا من خيركم زادت ودامت نعمة رويت بنهر عطائكم، الخير آت لا محالة هل يمر خلالكم، الخير آت مهما تقلبت الأمور وتزلزلت عاد الثبات، مهما تمنعت الظروف، من كل قلب خير تبدأ حكايتنا لتجوب كل الأرض بحثا عن سعادتنا، هي حاجة للروح أن نحيا كرامتنا، ما من سبيل كالعطاء يسد حاجتنا، فاستبشروا إن تنفقوا من خيركم زادت ودامت نعمة رويت بنهر عطائكم، الخير آت لا محالة هل يمر خلالكم، الخير آت مهما تقلبت الأمور وتزلزلت عاد الثبات، مهما تمنعت الظروف، من كل قلب خير تبدأ حكايتنا لتجوب. الدرب كل الأرض بحثا عن سعادتنا، هي حاجة للروح أن نحيا كرامتنا، ما من سبيل كالعطاء يسد حاجتنا، فاستبشروا إن تنفقوا من خيركم زادت ودامت نعمة رويت بنهر عطائكم، الخير آت لا محالة هل يمر خلالكم، الخير آت مهما تقلبت الأمور وتزلزلت عاد الثبات، مهما تمنعت الظروف. المهم حبيباتي، هذا هو الكاطو تاعي. نقول لكم اللي وصلت حتى لهنا ما تبخلش عليا بال j'aime وال partage. ربي يحفظكم وربي يعطيكم حتى يرضيكم. نقول لكم صحة فطوركم، صحة سحوركم، تهلاو لي في رواحكم. في الفيديو الجاي ان شاء الله، مع السلامة. من كل قلب خير تبدأ حكايتنا، لتجوب كل الأرض بحثا عن سعادتنا، هي حاجة للروح أن نحيا كرامتنا.